السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هقدم لكم النهاردة أجمل وأطعم وألذ طبق شوربة عدس، ويا رب إن شاء الله يعجبكم. والمكونات معانا إن شاء الله هتكون عدس أنا غسلاه، جزرتين مبشورين، وطماطم أنا ضرباها، وهنا بصل متقطع ناعم. وهنا معانا هتكون الحلة على النار، أنا مجهزاها يا جماعة، والمية كده خلاص بتغلي، فهنزل إن شاء الله بالمكونات على طول. هنقول بسم الله. العدس يا جماعة يعني حوالي ربع كيلو من العدس. وهنا برضو دولت حوالي بصلتين متقطعين ناعم، والطماطم يعني 5 طماطمات او 6 طماطمات، مش كتير عشان العدس ما يبقاش معاك احمر او اكنك عاملاه طبيخ. وهنسيبه ان شاء الله يستوي براحته. وهنا خلاص هو قرب على السوا. انا بضيف عليه، بحب احط الحدق بتاعه، يعني اظبط الحدق بتاعه قبل ما احط عليه الطشه بتاعته. هسيبه يكمل طياب. وهنا ان شاء الله هنعمله بتنجان بالخلطة، وان شاء الله يا رب يعجبكم. هنا المكونات معانا هريسة من اللي انا كنت عاملاها معاكم، وتوم، وطماطم مقطعة، وليمون. وهنضرب المكونات دي كلها مع بعض، ومعلقتين خل. وهنا بعد ما ضربناها وجهزناها، احنا هنا يا جماعة متابعين العدس مع بعض. هو هنا خلاص قرب يستوي، يعني هو خلاص يعتبر استوى اصلا زي ما حضراتكم شايفين. انا هنا هنزل بالزيت، وهنزل بمكعب سمنة ان شاء الله والشعرية. احنا هنا هنجهز مع بعض الطشة بتاعة العدس. انا بخلي الشعرية يعني يا دوبك يعني مش بتحمر قوي، انا بديها بس لون بسيط كده، وبنزل عليها بهريسة التوم. وهنا ان شاء الله هننزل بهريسة التوم، معلقة توم مهروسة. وهنا هنزل بنص معلقة كزبرة ناشفة، بتدي ريحة يا جماعة جميلة جدا. وانا بحب اضيفها على طشة الملوخية وعلى طشة العدس، هي بتدي ريحة حلوة قوي. وهنا خلاص يعتبر الطشة جاهزة معايا، هننزل بيها على العدس. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. زي ما حضراتكم شايفين، يعني بسم الله ما شاء الله على الريحة، يعني الريحة روعة، الريحة جميلة جدا. وزي ما حضراتكم شايفين، وهنا أنا هنزل بالزيت، وهننزل إن شاء الله هننزل بالطشة بتاعت خلطة البتنجان يا جماعة. الريحة روعة، الخل والليمون مع التوم مخلينها ريحتها جميلة جدا. وهنزل بنص معلقة كمون خام، كمون ناعم، وبنص معلقة ملح مبهر من اللي قلتلكوا عليه. انا بعمله بكزبرة وكمون وفلفل اسود. وهنا بحط عيش بقى مقطعينه، وهنجهزه معانا. اللي حابب ياكل يعني اكن يسقف او يحط فتة في العدس ماشي، واللي حابب ياكل بعيش بس ماشي. وهنا ان شاء الله هنضربه بالهاند بلندر عشان يكون جاهز معانا ان شاء الله للتقديم. انا هنا بنعمه كويس او بضربه كويس بالهاند بلندر يا جماعة، زي ما حضراتكم شايفين. بصوا خلاص يبقى كده بقى جاهز معانا. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهنا ان شاء الله انا خلصت البتنجان قلي، وهنضيف عليه الدقة اللي قلتلكوا عليها او الخلطة اللي انا عملتها له، ريحتها جميلة جدا. انا هنا بوزعها على البتنجان كله زي ما حضراتكم شايفين. المنظر روعة والريحة جميلة جدا.
والبتنجان طبعًا العدس ما يتاكلش غير جنبه يعني يكون يا بتنجان مخلل يا بتنجان بالدقة. أنا ده بالنسبة العدس بالنسبة لي لازمًا يكون جنبه بدنجان يا بالدقة يا بتنجان مخلل، زي ما حضراتكم شايفين كده المنظر جميل والريحة بتاعته جميلة جدًا. وهنا خلاص بعد ما خلصنا إن شاء الله العدس زي ما حضراتكم شايفين، وهنا البتنجان بالدقة، وهنا ديّة الجبنة اللي كنت عاملاها لهاليبو معاكم، وهنا أنا قالية بطاطس، وهنا ده اللفت اللي كنت مخلّلاه معاكم، والليمون اللي كنت برضه معصفراه وياكم. يعني الحاجات ديّة أنا اللي عاملاها، وزي ما حضراتكم شايفين وبألف هنا وشفا يا رب، بألف ألف هنا وشفا يا رب. ويا رب إن شاء الله يكون الأكل عجبكم، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناة، وما تنسوش الشير، وما تنسوش اللايك، وإن شاء الله يا رب نعمل فيديوهات جاية مع بعض كتير. ودمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.